माशाअल्लाह माशाअल्लाह وكان الله بكل شيء عليما. اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى تحيتهم يوم يلقونه سلام
بسم الله الرحمن الرحيم أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر فصل لربك وانحر إن شانئك هو بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر بسم الله فصل لربك وانحر إن شانئك هو بسم الله قل هو الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر قل هو الله أحد قل هو سبحان الله الله
بسم الله الرحمن الرحيم قل الله الصمد بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ برب الناس ملك الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس قل أعوذ